اهلا بكم البنات، شنو احوالكم؟ شنو احوال صحتكم؟ لاباس عليكم؟ انا في نعمه والحمد لله. نسال كان عن احوالكم. نهار جديد وفيديو جديد وان شاء الله ينال استحسانكم. قبل ما نبداو في الفيديو نتاعنا نصليو على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما تراو اول الفيديو وريتكم الطقس، احنا نقولوا بالتونسي ندوه اكلي تصبح ذباب المرة الاولى ومن بعد تزرق الشمس ويولي الطقس ما شاء الله. فلذا ما حليتش شبابك، مازالت صباح بكري، فهمتوا كيفاش البنات؟ بعد ما شربت قهوتي اليوم ما حبيتش نبارطاجي معاكم، عندي شوية صابون قلت خليني نحط نغسله، وقالوا لي عاملين لي خبزات ملاوي، فلذا قلت pourquoi pas خليني نعملها على بكري. الحق ما بارتاجيتش معاكم ال recette من A jusqu'à Z على خاطرني عندي الفيديو في القناة، باذن الله تنحط لكم في صندوق الوصف. حطيت العجينة في ال pétrin زاده، ما عجنتيش بيدي، عندي برشا charge اليوم قلت خليني نزرب روحي. المهم خليتها تعجنت بالكدا، سميد وفرينه وشوية خميره وسكر والملح، تعجنت بالكدا وخذت راحتها زاده. ومن بعد كيما تراو étape par étape راني وريتكم شوية شوية، كيما قلت لكم تنحط لكم الفيديو في صندوق الوصف. لا الحمد رسول الله اللي يحبوا على الملاوي، وانا باز يلزم نهار في الجامعة ساعات كي نبدا تعبه مانيش قد بعضي ما نطيبهاش، اما كي انا كي بنتي كي راجلي نحبوا الملاوي. المهم قلت خليني نعملها لهم شيوتهم، وكما تراو ما شاء الله جاتني مرقة وبنينة تعمل 66 كيف. وما نكذبش عليكم انا ما ينجمش يطلبوا مني حاجة وما نلبيها لهمش. الحمد لله ربي يعطينا صحة الابدان ونودوهم بحويجة الضيفة نتاع الدار تعمل 66 كيف. المهم البنات كيما تراو ما شاء الله هاك تشوفوا الحاصل البنات نودكم ولا نشهيكم. يلا البنات اللي شاهية شوية ملاوي تقوم تعملها. بديت الطقس ياكلي يصفى شوية شوية، قلت خليني نكنس وسط الدار كيما تراو وما نحكي لكمش حاسيلو عبارة شتاء صابه. المهم قلت نعمل فيه دوره خفيفة هكا وما عاد نعاود نرجع للفطور. فطورنا اليوم حاسيلو يشد اليد زاده بالدا بالدا، هاكم معايا تو تشوفوا شنو فطورنا اليوم. وكيما تراو تسجل الطير في الورق، ديما نحاول اني نفضها هكاك خير من نقعد الورق نطيحهم وانا نهزهم. حاسيلو مشيحت لي ريقي، انا نموت على ال plantes لكن الورده عامله فيا. المهم كيما تراو فيسع فيسع الحق لميت وسط الدار وتعاودت رجعت للكوجينه. مازال النهار صباح بكري، انا ملي خرجت وجدان نقوم معاها 7، خرجت تقرا هي تدخل 8، من وقتها من حق ديما نقول لكم راني نقوم بكري ما نرجعش نرقد، فلذا ديما تلقاني الصباح نكمل قضيتي على بكري. فالمهم البنات كيما تراو لهنا كملت صاي وسط الدار. اليوم باش نطيبوا شوربة بالخضره في بلاصة الروز الجربي. اليوم باش نعمل شوربة لسان عصفور. كيما تراو هكا خضرتي شاريه خشيت الخضرة جديدة، قلت خليني نعملها حويجه هكايا بنينه تعمل 66 كيف. و plus que ça كيما تعرفوا الصغار ما يحبوش الخضرة برشا، كي تبدا في الروز ولا تبدا في مرقه خضرة هكايا ولا في ال soupe ما يدريوش شنو في وسطها، فهمتوا؟ ما يقعدوش يفرزوا. هاكا قلت خليني نعمل شوربة مفوره بالخضره. والحق انا ما بارتاجيتهاش حتى مرة معاكم في القناة، قلت خليني دي دباره نود بها حبايباتي اللي حايره. نقول لك يلا عزيزتي كان ما عندكش خضرة vas-y امشي شي شوية خضرة هكا وبالموجود واعمل شوية شوربة هكايا موزوزه تعمل 66 كيف. المهم البنات كيما تراو فرزت هوني السلق والمعدوس، كيما تحب تحط السلق ولا تحب تحط السبناخ كيف كيف، اللي ينقصها نحطها لهوني نغسلها. من البنات ما بارتيجيش معاكم كل شيء باش ما يجيش الفيديو طويل، ديما نقول نحبذ ان الفيديو ما يجيش طويل. هذيك السلق وكملناه سي غسلته، تو باش نتعدى نعمل المعدنوس. البنات باش نحكي لكم على الغلاء والكويل لطف. في السوق الجلبانه عمال طالعه وعمال شاغله فيها النار. اول ما تحت 3800 وبعتالي ولات 2800. الجمعة دي قداش الجلبانه؟ 4600. حاسيلو العباد تشوف السوام تتعدى direct، قسما بالله تتعدى direct. وانا ما نكذبش عليكم نحب الجلبانه كمرقه هكايا ولا في الروز ولا في الشوربة هكا نحب الجلبانه، ما نكذبش عليكم مادامها غالية انا anti جلبانه والله العظيم الحق غالية برشا غالية. والسوق الجمعة هذه حسيتو زاده غالي. ربي قدرنا الخير وكا هو يجي عمال يقربوا رمضان وعمال يشعلوا فيه النار. نتعداو البنات لهنا الخضرة الجيدة الاخرى باش نكملوا نقصوها. بعد ما كملت السلق والمعدنوس تو باش نقص السفناريا والفلفل، انا نحط فيها الفلفل الاخضر والبصل، هذوما les ingrédients اللي حطيتهم. الله غالب. حبذا حطيت فيها شوية جلبانه، اما كان غالية ما نكذبش عليكم، انا contre الغلاء. لهنا كيما تراو حطيتهم كلهم في ال bol هكاكا. وتوا باش نزيد الشوربة هكا، انا حطيت 500 غرام، وانت وال nombre تاع العائلة نتاعك. انا ما شاء الله هذيك تكفي وتوفي، فطور وعشاء تزازيني. لهنا عندي العدس هذاك، حطيت له شوية ماء سخون ومن بعد سقطرته، حطيت طريفه الدجاج والحمص. ولهنا البنات يقعد البقول اللي كنتي كيما تحب انت. انا بالنسبة لي انا بالموجود، ديما نقول لكم راني بالموجود نركب طنجرتي. لهنا حطيت طماطم concentrée، ولهنا حطيت زيت، وهذيك هريسه عربية مهرستها وحطيتها في الفريجيدير. وتوا باش نبدا نزيد في المكونات الاخرين، هذاك ثوم وتبلو كروية زاد مهرستهم. ولهنا حطيت التبلو كروية وفلفل احمر وملح وفلفل اكحل وكركم، هذم هما الفحات نتاعنا. والنعناع، النعناع شايح لهنا تقعد اختياري، انا نحب النعناع الشايح زاده يجي بنين برشا. ريتو البنات ال mélange هذا يذكرني في العصبان، يجي بنين بنين بالقدا. والبنات ديما نقول لكم كل واحد وطريقه تطيبه، وانا ن partager معاكم كفكرة نعطيكم، وكل انسان حر، تحب تجرب ال méthode نتاعي فبها، ما تحبش تحب تقعد في ال méthode نتاعك كيف كيف كيما تحب انت. وكيما تراو البنات هكا نحط فيديو نتاع حبايباتي نتونس بهم، en même temps نشجعهم ونتونس بهم، والله المستعان، ان شاء الله ربي يعين الجميع. كيما تراو لهنا حطيت الخضرة الجديدة هذيك كلها غسلتها تسقطرت صحيح، المعدنوس والسلق. البنات في بلاصة السلق تحب تحط سبناخ كيما تحب انت. وتوا كيما تراو خلطت بالمغرفه، توا باش نستعمل يدياتي. البنات لهنا يقعد ال choix ليكم انتوما، تحب تستعمل يدياتك، تحب تلبس les gants كيما تحب انت. انا متعوده هكاكا، وكيما انا متعوده نحب ن partager معاكم. انا راني contre الماسكوات باش نبداو واضحين، كيما نتصرف في داري كيما حبيت ن partager معاكم. كيما تشوفوا لهنا نحطهم الفحات وكل هال mélange الكل مع بعضه، ونحرك هكاكا بالقدا بالقدا. en même temps حطيت الماء يغلي، حطيته في المقفول، وتوا باش نحط الشوربة نتاعي تفور. وكيما تراو جات بنينه يا البنات، نودكم ولا نشهيكم. هاكا جايكم البنات نهار لحد، vas-y نقول لكم اشريوا الخضرة وودوا صغيراتكم بحويجه بنينه هكا. برشا يعملوا كسكسي، انا ما نكذبش عليكم مانيش معناتها obligée نهار لحد نعمل كسكسي. انا وش يظهر لي ساعات اصلا ما نطيبش ولا لا، عندي تبدا عندي حاجة بيتا ما نطيبش. المهم البنات كيما تراو لهنا خديت تفويره باهيه، حطيت لهوني اوراق قرند وقرون فلفل شايحين، هذوكم ديما نحق نحطهم يسيبوا بنا بن حاجة بنينه بالكدا. لهنا خليتها الفطور يطيب على روحه، قلت خليني نعمل دوره هكايا في الكوجينه. عندي ال coin هذاك نتاع القهوة، الله غالب ال partie القداميه كيفاش نحيتك الماكينة القهوة وكل ما غادي تحذفت لي. او كيما تراو هوني عملت مسحه لل plan de travail غاديكا. تويكا حبيت هكاك نبدل التبديل السروج فيه راحة كيما نقولوا فيها احنا. حبيت من هذوكم les plantes نبدلهم في ال blanc. المهم كيما تراو البنات هوني كل حاجة نمسحها نرجعها لبلاصتها. يلا البنات يلي باخله هكا روتين جاك خفيف، روتين هذايا كيما يقولوا فيه على عينينا حماتي، خف لف فيسع فيسع كل شيء من ماكلي لا تزرزيق ولا روتين عميق كيما نقولوا فيه، هذا روتين على عينينا حماتي باش حماتي تشوف كنتها اللي هي قاعدة تقضي. voilà هذايا هو. المهم البنات اللي وصلنا لهنا يعطيكم الصحة، واللي وصلت معايا نقول لك ربي فضلك وربي يعطيك على قد قلبك. ما تنسانيش في ال like، ما تنسانيش في ال commentaire، ان شاء الله في ميزان حسناتكم. ونقول زاد مرحبا بحبيباتي اللي جاوني جدد، نورتوني الدار داركم. ومرحبا بجنود الخفاء زاده يفضلكم ونورتوني الجميع. انا ضيفه عندكم وهي الدار داركم يا سيدي. المهم البنات عيشكم، نتعداو هوني للسي زرقة الشمس ونهار صفا ما شاء الله، حسيلو ما نحكي لكم شيء. تعديت لهوني كيما العادة نهوي الدار ونحل الشبابك كيما تشوفوا. تعديت البيت الصالة، حليت لها شباكها وباش نعمل دورة في بيت القعاد، دورة خفيفة كيما قلت لكم. اليوم روتين برعاية على عينين حماتي، شوية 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 شوية. هاكا جبتو متنوش، ان شاء الله يعجبكم، ان شاء الله ينال استحسانكم. وكيف ما تراو البنات، كملت لميت بيت القعاد. تو باش نعدي مسحه هكايا خفيفه. ريتو البنات ال partie العريانه الكل هذيك هي اللي نمسحها، لا خرجت زرابه لا خرجت فراش. كيما قلت لكم اليوم الطقس فيه برشا ندوه، الشمس زرقت يمكن حكيت ل11 هكاكا، وانا ما يساعدنيش معناتها تقعد البيوت خايضه هكاكا والفراش على بعضها والبيوت تبدا حايسه. فلذا اليوم قررت باش نطويهم الفراش ونحطهم في بلاصتهم ومش لازم نخرجهم يتشمسوا. المهم كما قلت لكم من اول الفيديو، اليوم روتين على عينين حماتي من فوق لفوق، باش نقول لحماتي الكنه نتاعي حاذقه يرحمها وينعمها، اما هو المثل هكاك يقولوه. المهم البنات كيما تراو لهنا تعديت على بيت القعاد، juste نهز شوية زرابه هكا ونمسحهم، وكان روتين لهنا وفاء. en parallèle ريت المحلاه القضية، en parallèle الماكينة سكتت ça y est والفطور قاعد يطيب، فلذا ça y est الصابون تغسل ça y est، قلت خليني ننشرو. كيما تشوفوا البنات، تشوفوا الطقس ما شاء الله سميسه تهبل من بعد ولات هكا تشوفوا. يلا البنات اللي باخله نقول لك vas-y عزيزتي، روتين خفيف، حط روتينات ام وجدان وتفكرني، تشجعك في القضية، تشجعك في التطيب الفطور، في كل شيء باذن الله السميع العليم. نقعد مشجعتكم وان شاء الله ما تراو مني كان الخير باذن الله. يلا البنات هدايا صابوننا وارتحنا منه وفطورنا قاعد يطيب واللي ملاوي تابت ما شاء الله، ربي يزيد ويبارك وربي يعطينا صحة الابدان. واللي هنا البنات ça y est فطيرنا حضر باش نبارتاجيه معاكم. كيما تراو ما شاء الله الشربة حمراء موزوزة تعمل 66 كيف، قصيت معاها سليطة laitue وبسباس وطماطم وكعيبة زيتون، ويا فضل فضل ربي يدومها نعمة علينا ويحفظها من الزوال. لهنا وصلنا لاخر الفيديو، في الامان والى اللقاء، دمتم اوفياء روتينات ام وجدان.